جيسبر راكم ملاح. دونك جيت نجاوب على اليوم. عندي بزاف ما درتلكش فيديو هشام عبود صافي لونطون باسكو ما عندكش بوا سي فيني، ما عندكش بوا صدير ما تي دورونج با هاك تصوتي وتاع سيتو هذا ما كان. مي اليوم جيت ندير لك فيديو علاش؟ باسكو نربطها بهذيك لا سيناتريس هذيك تاع البارلمون فرونسي واسمها لورونس روسينيول اللي زعما هضرت في البرلمان وهضرت زعما على حقوق الانسان في الجزائر ودا ودا ستادير زعما نوتو نتوما كاع واحد منهم نتايا سي بوصح نهضر عليك. زعما درت حالة قلت باللي يعني شوف فرنسا تحمي علينا وفيها الديمقراطية وفيها كدا وفرنسا تسمى نتوما تاكلين على فرنسا تعاونكم. هادي هي. الور باش نجاوبك هكدايا ولكن انت تحترم حرية التعبير هكدايا خلي هاد الفيديو تجوز باسكو راح نوريك لا تقول كان تيزيليزيو لي فيديو تاعي نعطيكم شغل دروا دوتور شغل عندك شان تلفزيون شغل الجزيرة نتايا هكدايا. بصح لو كان جيت ريسبكتي دوك الناس كاع تشوف اسكو انت تريسبكتي حرية التعبير ولا لا ولا دروا ريبونس هكدايا. نجاوبك نسمعوك واش كنت تقول على هادي روسينيول هاد لا سيناتريس هادية تهضر مع لو دريون وتفهمنا انت واش تعطينا الراي ديالك ونعطيك الراي تاعي انايا والجزائريين يسمعوا الراي تاعك والراي تاعي ويشوفوا شكون اللي على صواب انت ولا انايا هكذايا وشكون اللي كابي لفرنسا وتاكل على فرنسا باش تجيب له الحريه هكذايا. تبع مليح اسمع روحك. ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه لكن كل ما هذا هو خاصة لما ماكرون يقول انه مستعد يفعل كل ما يقدر باش يساعد تبون وكذا. ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه وفيها راي عام وفيها يعني صحافه مستقله حتى يعني سياسيه وفيها راي عام وفيها وكذا. ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه وفيها راي عام وفيها يعني صحافه مستقله حتى وان كان ديما ما كانش شيء ما هو مطلق كل شيء نسبي ولكن الخير الشيء اللي موجود في بلاد تحكم فيها المافيا بلوتو لي فوي ما بقاتش مافيا هذوما كود دونور هذو ما يعرفوش واش شعرت ما يعرفوش. المهم البارح السيدة لورونس روسينيول هي يعني نائبة برلمانية ماشي كيما السيدة شوف السيدة لورونس روسينيول تبعو مليحة جزائريين نذكر ما نتقارنوش معاوش كاين في برلمان الشكارة نائبة برلمانية خذت الكلمة وسألت وزير الخارجية إيف لو دريون هذا كان وزير دفاع كان جاي يتصالح خدام حزام عند بوتفليقة أو بالأحرى كان كلب حراسة عند بوتفليقة ستيلوشيان كاع تاع بوتفليقة هذا هو الواقع. طرحت له السؤال وسمعوا السؤال هذا واش نقول فيه. Je vais donner la parole maintenant Madame la Présidente Laurence Rossignol pour le groupe socialiste, écologiste et républicain. Vous avez la parole. Merci Monsieur le Président. Je souhaite d'abord associer à cette question, bien sûr, mes collègues les plus proches qui sont là, et également mon ami Olivier Léonard, sénateur de l'Essonne, qui vous avait déjà, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, interrogé sur la situation de l'Algérie. Il y a 2 ans est né en Algérie un mouvement citoyen, pacifique, mixte, qui constitue un immense espoir pour la jeunesse algérienne. Ce mouvement, que demande-t-il? Un pouvoir civil, des libertés démocratiques, un meilleur partage des richesses et la fin de la corruption. Bref, un avenir. Depuis quelques mois, à la faveur de la crise sanitaire, la répression s'est abattue sur ce mouvement. On ne compte plus les citoyens, les militants, les journalistes arrêtés, emprisonnés, condamnés.
le but du pouvoir est, par la peur et la domination, de casser ce mouvement. Les libertés fondamentales, liberté d'opinion, liberté de manifester, liberté d'information, droit à un procès équitable, toutes ces libertés garanties par la Déclaration universelle des droits humains sont bafouées. Monsieur le ministre, que pouvons-nous faire pour les garantir en Algérie? قالت له منذ سنتين ظهر في الجزائر ظهرت حركة سلمية، حركة مواطنة مزدوجة، أكدت على كلمة ميكس، يعني ماشي غير رجال. اسمع، هو قالك أكدت على ميكس، يعني ماشي غير رجال. تبعوا مليحة. تساوي رجال، يعني باش ماشي تقولوا لهم غير رجال برك اللي يخرجوا، يعني في الجزائر نساو رجال خرجوا. تقول له الناس هذوما خرجوا يطالبوا بإقامة دولة مدنية، دولة قانون، نهاية الرشوة والفساد، توزيع العادل الخيرات تاع البلاد. قالت له ومنذ بداية الجائحة هذه تاع كورونا النظام هذا يحب بالقوة وبالسيطرة يكسر الحراك. هذه الحركة الاحتجاجية، الحركة تاع المواطنين الجزائريين، ويدخل الناس الحباس وراه يقمع وراه دا، يعني عطاتو صورة ملخصة لخص الوضع في الجزائر. فوالا عطاتك صورة ملخصة، هو متفق معاه. شوف واش يقول من بعد يوري الجزائريين ريبوندي لا بون سي با امبورطون. اسمعوا تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع فرنسا متشبثة بهذا، إصلاحات تمشي في هذا الطريق، حتى وأن يقول باللي ما على الجزائريين وإلا الجزائريين أن يسطروا الطريق اللي باغيين يمشيوا لها في إطار احترام هذا المبادئ اللي ذكرها، حرية التعبير، حرية الرأي، حرية الإعلام. هنا راميها العصابة هي اللي ما تحبش هذا، لأنه يقول أن فرنسا متشبثة بهذه الحريات في كل جهة في كل عام، لأنه السيدة لورونس روسينيول شوفوا واش ذكراتو السيدة روسينيول، تبعوا مليحة. ذكراتو بالحريات، تقولوا انه حرية التعبير وحرية الصحافة وحرية التجمع وحرية الرأي، يعني كلهم في الجزائر راهم معفوسين، سون بافوي، النظام عافس فيهم. وتقولوا انه هذه المبادئ هذو راهم قالوا لا كونستيتيسيون راهم مربوزوار، قالوا مسجلين في التصريح تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع حقوق الإنسان، لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. سمعتوا لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، تبعوا مليح. التصريح العالمي لحقوق الإنسان ذكرناها. دونك السيد كيرد لها كرسمي وداير خدم، قال لها احترم لورونس روسينيول وما عندناش برلمانيين تاع زوج دور. اسمع. Madame la Présidente Laurence Rossignol. Monsieur le ministre, nous respectons tous la souveraineté du peuple algérien. Mais il y a actuellement 137 personnes emprisonnées pour délit d'opinion. Alors voyez-vous, ce processus que vous décrivez de la réforme en profondeur de l'Algérie par la démocratie, c'est un processus idéal. C'est celui dont nous rêvons tous. Mais il n'a pas lieu. Ce qui se passe actuellement en Algérie, c'est l'inverse d'un processus de réforme. Et vous savez bien que les atteintes quotidiennes aux libertés dans un pays comme l'Algérie sont extrêmement dangereuses pour l'avenir de ce pays. La jeunesse algérienne aujourd'hui est sans avenir. Elle le sait, elle le ressent. Et qu'est-ce qui se passe-t-il? Elle fuit massivement. Savez-vous que depuis l'année dernière, c'est 50% de plus de jeunes Algériens qui ont quitté l'Algérie pour rejoindre les côtes de l'Europe. Ce qui se passe en Algérie, c'est notre cœur qui le ressent. Merci. La parole est maintenant à notre collègue. أنا أتأسف ويوجعني قلبي لما نسمع فرنسا المستعمرة
دافع علينا حنا الجزائريين اليوم ديفيرنسيه من فرنسا المستعمره اللي كانت مستعمرتنا، دافع علينا في البرلمان ديالها، وانذال كلاب خماج جزائريين زعما سياسيين ما يقولوش كلام هذا، ما يدافعوش على الشعب الجزائري. هاد السيده ردت على وزير الخارجيه وتقول له انا احترم سياده الشعب الجزائري، ولكن المسار اللي راك تتكلم عليه تاع اصلاحات وكذا راهو يمشي بالعكس. راهي الناس قالوا اليوم كاين 123 ولا 130 لا يذكر الرقم اللي قالته، ولكن راهم اليوم راهم 175 هناك اقل راي ذكرته بهم. قالوا آلاف الشباب الجزائري راهم يهاجروا لأنه ما عندهمش مستقبل في الجزائر. تبع هو شوف كيفاش نهدمك، ما نكملكش باسكو بركات هكذا الناس فهمت واش حبيت نقول. تما انت راك تقول باللي فرنسا عندها حقوق الانسان والديمقراطيه، والجزائريين تقول هي باللي ما عندهمش مستقبل في بلادهم، على بها راهم يجوا لفرنسا، وتهضر على لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، هكذا قلت انت نو. تسمى انت تعرف لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاد الناس لو كان راهم يروحوا حراقه باسكو ما يقدرش يشري بي تاعو يروح في طياره باسبور تاعو، علاش؟ باسكو هاد البلدان راسيست وغلقوا علينا، ستادير هما اللي غلقوا لي فرونتيير ديالهم. لو كان ريسبكتاو هما لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، ما عندوش الحق يغلق لي فرونتيير في وجه الناس. نقرا لك باش تكون في علمك. لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم في لارتيكل 13 هكذايا: toute personne, اسمع مليح سي عبودي هشام، toute personne a le droit de circuler librement et de choisir sa résidence à l'intérieur d'un État. هذا سي لارتيكل 13 سي محمد. toute personne عنده الحق باش يسافر ويديبلاسي روحو في لاتير ليبر ويخير واش من إيطا يعيش فيه. دونك اللي ضرب الاول لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم هي وانت اللي ما تعرفهاش، فهمت؟ هاد الشيء اللي صاري تاع لي جان يروحوا هكذا حراقه باسكو على بالو بلي ما يقدرش يروح ويجي وما يقدرش يشري البي تاعو كي الناس ويروح يفواياجي ويعاود يولي لبلادو كيما كنا نديرو بكري في الثمانينات. حنايا عمرنا ما كنا حابين نقعدو في لوروب، كنا نفواياجي ونجو عندنا باسبور نشرو بي ونجو. هما اللي غرقوا علينا هكذايا، ومن بعد جاو يهدموا البلدان تاعنا كامل كيما ليبيا كيما سوريا كيما العراق كيما اليمن كيما فلسطين، وما يجوا بالاشارات والطيارات يقتلوك ويجي يقول لك انتوما راكم تجوا عندنا حراقه باسكو ما عندكمش افونير في بلادكم، وهما راهم يريبوا في كاع البلدان، فهمت؟ هو كيجيك بالطياره، العرب جاو ليبيا ما جاوش حراقه، هما جاو بلي بورطافيون ولي ميسيل. شوفوا راهي ليبيا كيما داروا كذلك في اليمن، كيما داروا في فلسطين، كيما داروا في سوريا، كيما لبنان، كيما العراق، كيما افغانستان، فهمت؟ ستادير كي تجي هاي تمدنا دي لوسون يا سي عبودي هشام وانت تصفق عليها باسكو انت ما تعرف والو، هكذايا حبيت تيتيليزي زعما هي باش تقول الجزائريين شوفوا فرنسا تحامي علينا لي سونتيمون، فهمت؟ حنا راني اوبجيكتيف، شايف انا نجي نعطيك حقائق. هاد المراه هادية هما اللي عفسوا على دروا يعني لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاو لارتيكل هاوتي 13. دوك حنا نذكروهم وهاد المراه اللي راك تصفق عليها نتايا اللي تقول لك باللي حنايا راهم يروحوا باسكو ما عندهمش افونير. تعرف لافويت دي سيرفو فرنسا شحال راهي؟ دوك نقرا لك. وقت اخرى كي دير فيديو باش تضرب الجزائر هكذا بالفرنسا لازمك تروح تقرا شكون هادي، واش قالت واش ما قالت، واش تخمم واش ما تخممش، واش صاري فرنسا اللي كنت عايش فيها نتايا. تقول لك حال ليبرتي دو مانيفيستي، علاش خلاو الناس يمانيفيستيو على لافير تاع فلسطين؟ في العالم كامل خلاو يمانيفيستيو الا في فرنسا. هذه ستي ليبرتي وانت تسبق تقول فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها حريه. سبحان الله يا تحير. شوف واش يقول لك، شوف نعلموك شويه اللي حبيت تهف الشعب الجزائري بصح انا ما نخليكمش تهفوهم.
La fuite des cerveaux, 7e frein à l'entreprise. La fuite des cerveaux, الناس اللي قاريين اللي يهربون فرنسا تبع. قرا شويه باش تعرف. يقول لك ce 7e frein à l'entreprise est certainement le plus absurde à l'origine du décrochage industriel du pays. Il s'agit de l'enfer fiscal et administratif qui incite les plus brillantes de nos élites à chercher ailleurs un paradis perdu par pure idéologie. Aujourd'hui, on estime à 3 millions le nombre de Français expatriés qui sont en France. Alors, il ne s'agit heureusement pas toujours d'une fuite, mais d'un choix et un atout qui permet à la jeunesse de découvrir le monde autrement que par l'éducation nationale et une information médiatique pas toujours objective. La France ne se place pas parmi les meilleurs en ce qui concerne la part des scientifiques et ingénieurs de l'Union européenne. Elle compte pour 13% de la population européenne et ne dispose que de 10% de scientifiques et d'ingénieurs contre 19% en Allemagne et en Angleterre. Source Eurostat. Soit elle n'en forme pas assez, ce qui ne semble pas être le cas, soit les cerveaux s'expatrient, et c'est malheureusement le constat qu'il convient de faire. Les cerveaux sont négatifs de 130 000, alors que les Allemands ont un solde positif de 374 000. Le nombre de jeunes diplômés partant à l'étranger, estimé à 80 000 par an, a doublé ces dernières années. C'est 160 000 euros les cerveaux, les scientifiques. Par année, 160 000 par année. Est-ce que nous avons 160 000 يروحوا من الجزائر par année حركة؟ عندك تقدر تجيب لي الآخر؟ ما كاش. 160,000 في العام يروحوا من فرنسا. هكذايا. يقول لك le coût de formation d'un ingénieur par l'éducation nationale est estimé à 200 000 euros. باش يفورميو ingénieur يسقام لهم 200 000 euros. Soit 16 milliards d'euros par an pour ces exilés. C'est 80 000 في العام 200 000 واحد راهي 16 مليار تروح لهم اللي يفورموا بها للشباب تاعهم يهربوا لهم. هكذايا 16 milliards d'euros par an ces exilés, financés directement ou indirectement par les seuls créateurs de richesses qui sont nos entreprises. Certains vont revenir en France après une dizaine d'années, mais la majorité restera dans son nouveau pays d'accueil et va donc se mettre au service d'entreprises étrangères concurrentes. Quelle belle opération! Financer la formation d'une élite pour mieux enfoncer le pays qui d'année en année est de plus en plus déclassé. Nous pourrions donc comparer la France à un pays sous-développé qui, faute de débouchés correctement rémunérés, inciterait ses ressortissants à immigrer sous de meilleurs cieux. C'est-à-dire, عندهم الخلاص ماشي مليح ولاو يهربوا لهم. À cette fuite des cerveaux, également être associée l'évasion fiscale, car beaucoup fuient le pays pour créer une entreprise à l'étranger, parce que le fisc غالي فرنسا. شو واش يقول لك يا سي عبود هشام؟ قولها هذه حبيبتك. يقول le cas est encore plus flagrant pour un chercheur avec un niveau d'études pouvant atteindre Bac plus 12 et en plus de contraintes administratives subies, il va débuter sa carrière avec un salaire de 2200 euros. Un des plus bas en Europe. Il ne faut pas chercher plus loin les raisons de l'expatriation de nos savants. Et prix Nobel qui trouvent aux États-Unis, mais également en Allemagne, un environnement et une considération qu'ils n'ont plus en France. سمعت يا سي عبود هشام؟ تسمى هادو فرنسا يحقروا لي سيونتيفيك تاعهم هربوا لهم فرنسا 80,000 في العام. يقول لك هذه دانيير زاني دوبلات. ستادير و 16 مليار دورو يخسروا عليهم باش يفورميوهم ويروحوا لهم. علاش راهم يروحوا؟ هو ما يروحش حراك باسكو عنده باسبور فرنسي ينجم يروح لالمان تو سويت بلا باسبور يخدم في الالمان في لونجلتير امريكا اللي في باسبور فرنسي ويروح كندا كيف كيف الاسترالي كيف كيف بصح حنا غالقين علينا. حنا ما يحبكش تخرج باش تعلم وباش تشوف وباش تكبر. نو يخليك تموت هكذاك يمبلوسي لك بلادك باش من بعد يجي يقول لك اسمع عقلك الديمقراطيه وكذا وانا ندير لك الديمقراطيه. شفت يا سي عبود هشام كي تكون ما تعرفش وما تقراش انت جورناليست tu n'as pas fait de recherche قبل ما دير الفيديو تاعك على بالك راك تهدر. شو نوري لك هاد المرة اللي تهدر عليها اللي تقول نتايا جو ريسبكت لا سوفرينتي دو بوبل الجيريان. اوكي لو كان جيت ريسبكتي لا سوفرينتي دو بوبل الجيريان d'abord il faut respecter le peuple algérien.
Le peuple algérien, c'est un peuple musulman. Pratiquant, mais pratiquant, c'est un peuple musulman. هذه سبت المسلمات يلبسوا الحجاب. تبع مليح نوري لك. شوفوا واش قالت لهم. قال لك les propos de Laurence Rossignol comparant le voile à l'esclavage soulèvent un tollé. شوف. Le monde هو كاين بارتو على كل حال. واش قالت لهم على البنات اللي يلبسوا الحجاب؟ سيتوان فرنسا سي فرنسا هذه تسمى قاوريه سيتوان تلبس حجاب دخلك فيها لا ليبرتي خو هذه لا ليبرتي ديكسبريسيون ليبرتي دو بونسي ليبرتي دو كذا هي كاين حق الاسلام ما فسد عليها يقول لك c'est en partie pour sa capacité à ne pas faire de vagues que Laurence Rossignol a été Premier ministre des familles, de l'enfance et des droits des femmes lors du remaniement gouvernemental du 11 février. Ce talent semble envolé, c'est-à-dire هاد المرأة تكون أكدت على ميكستا يعني نساء ورجال. اوكي بصح واش من النساء كانت تهضر عليهم واش من النساء ما تهضرش عليهم. شوف مليح. Invitée sur RMC mercredi 30 mars, elle a suscité un concert de protestation en effectuant un parallèle pour le moins hasardeux entre l'esclavage et le port du voile par les musulmans, agrémenté de l'emploi de mots nègres, mettons des nègres. شوف nègre قالت لك. وهذا المو هذا اللي بيجوراتيف ميم بور لي جون دو كولور لي افريكان سماتهم ناكر هكا تقول واحد ناكر يعطوك بروسي يشكي بك يتقبك هذا لو مون ناكر هذا شو واش قالت؟ قالت مدام Rossignol était interrogée par le journaliste Jean-Jacques Bourdin sur les marques de mode qui investissent le créneau du voile islamique. سماك داروا لي مارك لي غروند مارك سبنسر دولتشي كابانا كاع داروا شغل دي توني تاع المسلمات ماركه حجاب وكذا باش يبيعوا خو هكذايا. واش قالت لهم هما؟ قالت لهم bien sûr qu'il y a des femmes qui choisissent. Il y avait aussi des nègres américains qui étaient pour l'esclavage, répond alors la ministre. Je crois que ces femmes sont pour beaucoup d'entre elles des militantes de l'islam politique. C'est-à-dire قاتلهم كاين بيان سور كاين الناس اللي يخيروا البنات اللي يخيروا الحجاب بصح هادوما كيما لي الناكر اللي كانوا يحبوا الاسكلافاج. هذا ماشي راسيزم اونفير لي نوار اسلاموفوبي انسولت تاع لا فام مسلمان دون ان بيي تقول لك هي تجي تدافع على لا ليبرتي في الجزائر. سبحان الله. وانت جيت كي البابا غايو زعما فرحان اورالا جبت عافيه شابه هادي بسقت علينا كاع واش بك. مرة تحب تلبس الحجاب تلبس الحجاب من حقها تلبس الحجاب وعلاش تقولها نحي الحجاب. وسيتويان فرونسيز تهضر على سيتويان فرونسيز اللي عايشين في فرنسا صدير درتهم دي سيتويان دو سكوند زون وانت تجي تصفق فرحان وتقولنا بلي هذه فحله السيده روسينيول. شفت كيفاش ما تعرفش يقول لك انت فابل من زمان نقولها لك من بكري نقول لك انت فابل خاطيك جورناليزم وكذا حبيت دير روحك دير جورناليست ماشي جورناليست انت واش بيك قاعد دير فيديو على مرا ما على بالك شكون هي واش دارت واش ما دارتش هاك زلط هاك جيت لعندي اني جاوبتك قدام كاع الجزائريين. هذه راسيست واش بيك هذه ستون راسيست هذه اسلاموفوب. كيفاش تقدر تقابل الجزائريين دوك؟ اسكو الجزائريين يصفقوا عليك دركا؟ جو بونس با. مرة اللي تقول لك نادر خو اسكلاف اسمع مليح شوف نوريها لك بالفيديو. نورمالمون نوريها لك بلا فيديو. استنى تشوف. استنى تشوف. خليت عندي هنايا. إذا لقيتها. Ne sont pas aidés. On a fait des grandes erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des femmes qui choisissent. Il y avait des nègres africains, des nègres américains qui étaient pour l'esclavage. Hein, et puis il y a aussi vous toujours. Vous croyez pas, vous, une femme qui choisit mais je pense de porter le voile ou mais bien vous sûr croyez pas? Mais non. سمعتوا
des nègres africains des américains qui choisissaient l'esclavage. شفت سمات المسلمات المتحجبات دي الناقر اللي يحبوا الاسكلافاج، جمعت كاع الغاشي. وما تحشمش اليوم تجي تقول السيده هذه تعيطوا لها سيده، مازال ندير لها فيديو ليها فرنسيه مزعل، هذيك نديرها لها وحدها كيفاش. بصح درتها بالجزائريه باش الناس تفهمك تشوف عباد كيما نتايا، ناس كيما نتا اللي يضربوا في الجزائر ليل نهار ويصفقوا على ناس كيما هادو، ما راسيست يا خو، دي راسيست انت تصفق عليهم. هذه كانت مينيس دو لا فامي مع مانويل فالس لي بروسيونيست في الدم. شفت كيفاش حصلت روحك؟ على بالي بلي امبوسيبل دير الجواب على هذا الفيديو، نو باسكو انا صغير بزاف وانت حاجه كبيره، تسمى سي سور ما تقدرش تريبوندي لواحد كيما انا بيان سور. انت قلتها صافي لونطون، قلت انا هادو ما نريبوندي لهم، صح عندك مستوى عالي نتايا تصفق على غوسينيور سيده غوسينيور يا اخي حالها. حدوك يجوا يكتبوا لك انت بصح ما ديرش لي كومونتير تنحيهم، يقولوا كيفاش هذا فهمنا العفسه هذه. هاك غلط يا سي عبود هشام الصحفي المحترف يا شفت كيفاش وحده راسي تصفق عليها، هادي تتكل عليها تحامي على دروا دو نون في الجزائر لي دروا دو بريس ولي دروا دو كدا، هادي تحامي علينا، هادي ما تقدرش تحامي علينا هادي. واش بيك ما تقدرش هادي تحوس على الفوت. لي سوسياليست هادو سي لي سوسياليست، هادو يجرموا الاسلاميين يجرموا تو الموند باش يفوتيو عليهم. فهمت كي كانت مع مانويل فالس قالت هكذا، دوك يولد هكذا الديمقراطيه تقول لك هاد الشعب تاع الجزائر هذايا اللي راهو مانيفيستي هنا وكذا مليح تجبدوا لي فوتي عليا، تسمى نوقف معاه. هادو يحوسوا على لي زيليكسيون برك ما على بالهمش كاع بيك. لا بروف يضربوا هكذا ويخطيو. كانت تسب في المسلمات يا علاش لو كان واحد يلبس حجاب واش دخلك فيها انت؟ ستان دروا. هذه فرنسا فيها الديمقراطيه وفيها الاحزاب وفيها كذا، تبي با دير لو كونترير، غير لي يحترم كي تقول لنا انت هذه عندها الديمقراطيه وتحامي هذه على حريه التعبير وتحرج واش ما مليح. شو نوري لك؟ شوف ديودوني نحاوه من لي ريزو سوسيو. علاش؟ باسكو يهضر يحكي على اليهود، يحكي على كاع الغاشي. هو كي تسب الاسلام وتسب كدا ما يديروا لك والو، بصح كي تلاح السيونيست يردوك اونتي سيميت. شو كيش نحاوه من لي ريزو سوسيو. غنقولو شوف هذه حريه التعبير في فرنسا. J'ai chaud à la tête devant le barbecue. Si les merguez sont cachères, j'aurai peut-être la corde au cou. C'est mon Shoah. Qui écrit cela? Qui chante cela? C'est Dieudonné qui vient d'être banni de Facebook et d'Instagram. Bonjour Stéphane Nivet. Bonjour. Vous êtes le délégué général de la LICRA, la Ligue internationale contre le racisme et l'antisémitisme. Pour cette chanson, C'est mon Shoah, Dieudonné a déjà été condamné, 9 000 € d'amende. C'était une chanson sur YouTube qui a depuis été retirée. Désormais, Facebook, le groupe Facebook, donc Facebook et Instagram, considèrent que les Ils sont interdits, ils sont condamnés par la loi. Donc c'est avant tout le respect des lois de la République qui a prévalu dans cette situation et qui a mis fin. l'anti-islam non لا سب الرسول صلى الله عليه وسلم دي سيني هكدا يطلع بريزيدون تاع فرنسا يقول لك هادي راه ليبرتي ديكسبريسيون قويه. وكي ديودوني يهضر على اليهود تاع فرنسا يقولوا له انت انتيسيميت لا لوا د لا ريبوبليك. شفتي سي هشام عبود تسمى نتايا راك شغل ضد الجزائر والنظام والجنان، هذا حقك ماشي مشكل، بصح كي الحق تمشي قلنا مع المغاربه راح سيدي معليش راك مناسبهم نقولوا معليش، بصح كي ولي تصفق على دي جون راسيست كيما هادو اللي يسبوا المسلمين، وحنا مسلمين جزائريين نحبونا نكرهوهم. الجزائر بلاد مسلمه، الشعب مسلم، اللي يحب ما يكونش مسلم يلي ليبر يا با بروبليم، بصح لا ماجوريتي تشوف الشعب مسلم. محبكاش اذان 14 صباح يأذن فيك على الجيري باش تجي تبزق على المسلمات تردهم دي الناقر اسكلاف. سبت لي زافريكا هكذايا وسبت المسلمات، وانت اليوم تجي تقولنا بلي هادي تدافع علينا وعندنا ليبرتي ديكسبريسيون ما ديوتوني جوج دايرين فيه. دايرين فيه زوتي اللي حاول من فيسبوك من لي ريزو سوسيو. هادي حريه التعبير تهضر عليها نتايا. حبيت تخدع لي جان تاعنا تلعب لهم بلي سونتيمون. شوفوا هادي فرنسا تحامي علينا وحنا بلاد مليون شهيد، وقت فرنسا تحامي ما تحاميش عليك، هاديك تكذب عليكم كاع. تكون راسيست هاديك
فهمت. ومن دوك زعما يجي واحد يقول لي لا هادو ماشي كونت لي لايك وكذا، نقول انت الريسبي تاعك تقول ريسبكت لا سوفرانتي، الريسبي تاعك ما نسحقوش الريسبي تاعنا دينا ابري 132 زون دو كار معاكم يا واحد المجرمين، وما يحبوش يعترفوا بلي مليون يقتلوهم في الجزائر ولا جينوسيد دارهم في الجزائر. مجرمين هادو، انت تصفق على مجرمين رماولك شويه ستيكه هكذا ورحت شبكت عليها. انت راجل يا اخي حالة يا تبع ملي عايز نوري لك. شوفوا يا الخوان نوري لكم هاد الايامات كيفاش كانوا يحوزوا الناس من لي تيراس في فرنسا. ساعة باش تدخل للدار نوض من التيراسه هيا تربح بلي زان دو كار بسلاح، الشعب سيفيل مسالم قاعد في لي تيراس يشرب يستقهوى وكذا، جاو ليه بسلاح. شوفوا يا خوتي نوري لكم باش تكون على بالكم. يقول لك à Paris la police fait évacuer les terrasses à 21h avec des fusils automatiques. شوفوا يا جماعة الخير. شوفوا نوري لكم باش تشوفوا بعينيكم صوت وصورة. القهوي بسلعة ياكل كاين اخرج روح للدار. الناس في قهاوي نورمال سهرانين في رمضان نهضر معاهم صاغر بالقهوة ديراكت سهرانين يقصروا بدا، ما كان حتى بوليس بسلاح يقولوا يطلع للدار بسلاح ارم دو كار. وكان تقول لي مانيفيستاسيون هنا نقول لك بالك نو قد كيفو كاسي لو موفمون دو حراك. هما ضربوا لي جيلي جون كسروهم كاع، شوش داروا فيهم لي جيلي جون بوندون 3 زون ما يكسروا فيهم، شحال من بليسي شحال من كدا شحال من انا شفناهم وشفناهم. واليوم يجوا هاد الخونه هادو كيما هذا هشام عبود كيما نتايا والناس اللي كتبوا لها في لاباج ديالها ميرسي مدام وكدا ميرسي مدام، يجوا يصفقوا عليها ويقول لها ميرسي وما على بالهمش كاع شكون هذا الراسيست هادي. هذا هو المثال تاعكم تاع الديمقراطيه، ما كاش منها. بوليسيه بلي زارم دو كار يقول لك تربح للدار. دون ان بيي كيما لا فرنسا كيما تقولوا لي فيها حقوق الانسان وحقوق الطبيعي، ديودوني نحولوا من فيسبوك عطوه البروسيات قتلوه بالبروسيات، حبسوا لي سبيكتاك مسكين بصح كي تلح لي زالجيريان ولا الدين تاعهم ولا كدا نو هادوك كرازي ما كاينش دروا ديكسبرسيون لا ليبرتي ديكسبرسيون. وانتوما راكم تصفقوا عليهم وتحبوا تكلوا على ناس كيما نتوما تجوا للبلاد زعما تدخلوا نحيو هادو كامل وانتوما تجوا انتوما تورونا الطريق. يا اخي ما عندكم حتى مبادئ، انت يعني واحد كيما انت ما عنده حتى مبادئ. تنوضوا تصدموا مع الجيش ومع لابوليس ومع كدا وانت تولي دير هكذا يعني نوضتها فيهم. هذا واش راك تحوس انت؟ ما عندك لا قدره باش دير السياسه ولا الصحافه ولا ما عندك حتى قدره انت. لا بروف تي راتي تا في غاتي ما عطيتها. لو كان جيت جورناليست الله لو كان راك في ليشان تيليفزيون صاحبك انور مالك مالغري كونطرا عليه في كلش باسكو هو قال خابيت هكذايا. هذاكم هو يجوز في لي كرون تيليفزيون معروف راهو يدي في دراهم والسعوديه تمولو وراهو في تركيا وراهو في التلفزيون الجزيره وراهو بارتو دور ويحلل وبعثوه لسوريا تا والو انت من ستوديو لستوديو ما عندك والو. تهرب تخبى في المروك دير موراك بلاكا تاع نيويورك زعما شغل جورناليست عنده ستوديو. يا اخي حاجه
انكروايا وتجي توري انت الجزائري والناس كيما انتم يقول معايا فرنسا هضرت علينا يا ديبيتي هذه تاع الشعب ماشي الجوفرنمون فرونسي هذه الديبيتي تاع الشعب تسمى تمثل الشعب الفرنسي هما الشعب الفرنسي راهم كرازينو وتاوعنا مساكن بها لا هذه تمثل الشعب الفرنسي الشعب الفرنسي هو اللي يساند فينا باسم هديه ماشي الدوله الفرنسيه اويا هي هذه راهي تسب فيكم كاع واش بيك يا اخي حالها يا هذه راهي تسب فيكم كاع قالت لكم نساكم اللي يلبسوا الحجاب كيما يقولوا بتلقاء نفسهم هكذا سيدي الناقر اسكلاف يحبوا الاسكلاف هذو يحبوا الاسكلافاجيزم اويا سبحان الله مساكن يا اخو مساكن les droits de la femme ماشي les droits de la femme non les droits de la femme non musulmane ماشي les droits de la femme كاع تاع فرنسا لي فرونساز ميزيلمان هادي بسقت عليهم سماتهم ديال الناقر اسكلاف فهمت يا سي محمد بالك هشام نعطيك الطرايح انايا كي انت كيصاحبك انور مالك هكذايا تهلاو في روحكم الصغار وشوفوا هاد الخونه كيفاش يكذبوا عليكم